صحبان. والله يا ابو محمد اذا خلصت فلوسي والله ماكو صحبان ولا ربعك تجيك ولا تريدك. الله يا الاسمر. اي بويا ذا إذا خلصت فلوسي ماكو صحبة أو لا ربعك تجيك أو لا تريدك، ينادونك أم خربط ولا تعبان، هذول كانوا أقرب من وريدك. يا ابويا اذا خلصت فلوسك ماكو صحبان ابو محسن لا ربعك تجي او لا تريده، ينادونك ام خربط ولا تعبان، هذول كانوا اقرب من وريدك. يا ابو يتركهم بعد لا تحسب لهم شان، اتركهم بعد لا تحسب لهم شان، بعد لو تركع لهم ما تفيدك. يقول ابو محسن قلبه بطيب باد وياه موسى جرحني وكان كلش حاد، اي قلبه بطيب باد وياه ابو محمد موسى جرحني وكان كلش حاد، موسى وينك يا كليم الله. حي الله عبد المنعم ابو عبد الله، يلا حيو. ما نوينا يا بوينا وينك يا كليم الله. اي بويا موسى تحاكي الله على السواه بي، والباعنا للغرب ما باعنا لون بيه، غير علينا إذا حتى نكره لون بيه. الباعنا للغرب ما باعنا لون بيه، غير علينا إذا حتى نكره لون بيه. ما نثق بالناس لو حت مولي لو نبي، وما ظل العفون وانجاز الطبع اي حل، وحيل بدليني انا قوس الندم، حيل. ابو محسن يجرد الاسود ويملح بالغسل ويحل، والهدم الابيض يظل مهما عتق لون ابويه. والله والهدم الابيض يظل مهما عتق لون ابويه. الله حي ابو محسن، لعيون كل الحضور، يلا حيهم. الله حي ابو محسن، تعال يمي تعال يمي تعال يمي. هذه من ابو محسن الكل هالبادوش، تعال قف يمي. وبعض القرابة بفرح، وبعض القرابة بهم، وبعض القرايب تقيد من قرايبهم. بعض القرابة بهنه ابو محسن، وبعض القرابة بهم، وبعض القرايب تقيد من قرايبهم. وبعض القرايب اذا جيت القرايب هم اللي جفاك ومشى غير الترك ماله. والرجل معنا ترى ما هو بكثر ماله، احذر اصحاب معهم يا للوقت ماله، واحذر قرايب يا خي غدروا قرايبهم. والله واحذر قرايب يا خي غدروا قرايبهم. الله حي ابو محسن، وهذا من ابو محسن الكل هالبادوش. يلا حي ابو محسن. وبعض القرابة كفر بالنسب لي قراب، اللي بوقت الحرب ما يرهمون قراب. بعض القرابة كفر بالنسب لي قراب، اللي بوقت الحرب ما يرهمون قراب. عند جنباني ابشر لو جيت هم اقرب، ينطيك شاكو حلو يبعد ترى مرته، ويشرفك يوما يجي يأبش حلو مرته. الله شاكو زلم تحكم علي مرته، هذا حرام وكفر وقت الحساب قراب. الله حي ابو يونس الحويدر، الكل الحضور يلا حيهم. الله حي محمد اليونس الاحمد ابو يونس، يلا حيهم. وكانوا مخانيث ودعاهم زمان وجوه، يمشون بين الخلق تا يصلحون وجوه. كانوا مخانيث ودعاهم زمان وجوه، يمشون بين الخلق تا يصلحون وجوه. مو وجه واحد بنوا الهم عديد وجوه، وتا يملكون العرش فوق الاشراف اشراف. وما قضى بجرح الحشش خط الطبيب اشرف. يا ولا الله دهر الوقت صاروا علينا اشراف، ولبسوا قناع الدجل فوق الوجوه وجوه. والله لبسوا قناع الدجل فوق الوجوه وجوه. ويا جفوف كفا على باب الردي طرقه. اول يا جفوف كفا على باب الردي طرقه، ما صاحب انذال لو روحي تظل طرقه. ثار البهيمة تحرن هلا بعصي او طرقه، ولهذا سنيت بالي والافكار حذاي. او جيتك محزم حكي والموش راف حذاي، حيش السابع اطلب حذايه. اذا عنك اقول حذاي لان انت ومثالك فلا تسوولكم طرقه. يبو الذكرهم لا تعال جوال، يا ابو الذكرهم لا لا لا، واللي يما لا تعال جوال. اني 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 ابو محسن يصور الذكرهم لا لا تعالجول. ابو محمد يا اخي عاد يصور الذكر هو، يا ابو يونس يا اخي لا تعالجون، مال واو مال علاج جرح لا تعالجوان. اول دليل دليل دليلي اين اين يا الحويدر دليل وعالي. ولله ابو عالج، ولله ابو عالي، ولي ابو فارس يا اخي دليلي، اني ابو عبد الله دليلي دليلي هو عالج. يا الحوادر يا الباداش دليل وعالي، اول يا خايب لا تعالجون شبيكم عجل ما شفت ادخني. يابا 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 دليل وعالي. ما يكسر الجوع ننهض والبدان ضعاف، شيفنا اكارم ولا قلنا العدو ضعاف، ابد ما يكسر الجوع ننهض والبدان ضعاف، شيفنا اكارم ولا قلنا العدو ضعاف. اللي عديم الاصل تلقى خواله اضعاف، واللي كريم النسب تلقى خواله سمان. الحطة وبالقدور بيام المحيل اسمان. الحوادر قالوا وحله سوالف مالحات اسمان، ابد ما يعتلي شان مخزي والليال ضعاف، والله ما يعتلي شان مخزي والليال ضعاف. يابا جفينا ديار النسر سرينا، يا فارس يا ابو عبد يا اخي عاد جفينا، اني الحويدر ديار اهلنا، او اللي يما سرسرينا جفينا ديار اهلنا. يا ابو رافع يا اخي عاد جفينا ديار اهلنا، اولي يما سرسرينا ونجمي الغيظ قوة سرسرينا. بل بالمجالس بالمجالس، هين يا الحويدر تصدر بالمجالس. الله حيو كاكا، الله حيو. يا ابو المجالس، يا ابو المجالس، واللي يمه تصدق عين عين عين، لا يا يمه واللي يا ابو محسن يا ابو تصدر بالمجالس، اول يا الحويدر سرسرين القبول برباع مال وقعتي. اني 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 انا تصدر بالمجالس.